هذا message دوك اللي قالت ما عمرك ما تقطع الشراب، بغيت نقول لك حاجة وحده. جيت اليوم باش نوريك بانني انا حيدت من القلب ديالي. كيما هاد الشراب هرسني، انا اش غندير ليه؟ شوف الاولى مشات تهرست، كيما هرستني كنهرس فيه. الثانية ماشي اخي ديالي يا اللي باقي نتايا مولوع بالخمر والمعصية ديال الله سبحانه وتعالى. حنا سدينا الباب، عمري 31 سنة، bye bye، باقي تنغلط واحد الاغلاط صغيرة، ولكن قسما بالله تنعاود تنقولها، سأقف في أرض المحشر مرفوع الرأس.